هل أنت متصل بوالديك عبر الفيسبوك؟ نعم أو لا؟ أنا لا. أنا نعم. نعم مع الأسف. دخلوا الفيسبوك مؤخرا وتعبوني معناها بك حكمة وقول مأثور وفوائد القرفة. و on est amis sur Facebook كيعجبني فاش كيدير ليا جيم على فيسبوك وانستغرام وسناب شات كله. أو نحطهم في غيستخا. أول شيء درته أول ما فتحت أكاونت على الفيسبوك for my brother and my mom يعني not exist. اوكي. نعم. بابا مدير أعمالي وأمي مديرة أعمالي على السناب. لا اصلا ما بدي اياهم يكون عندهم فيسبوك. نو مي بارون خاطيهم كاع الفيسبوك. لا ما عندهمش الفيسبوك. هل يسمح لك والداك بأن تعيش كما تشاء؟ نعم أو لا؟ كما اشي با فريمون مي s'il respecte mes choix oui معناها يقول لك هذيك حاجه غلطه معناها. نعم بالراسك ما تفوتش واحد الحدود. يعني اذا كان والديا سامحين لي معناتها باش نعيش كما نحب راني مانيش في بيتي هكا قاعده راني كاريه دار على روحي. لا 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 ماشي تالي وليدك تضرب 10 عيال. دونك ماشي بديك الدرجه عاوتاني. باسكو هما اللي ربوني هما يحكموا فيا كيفاش نعيش. الحمد لله نعم. نعم مع شويه قيود. pour moi non. حين تيكون واحد لي كريتير تيكون واحد فيو كو حنا اني ان بو كونسيرفاتور حنا الدول الاسلاميه ما تيسمحوش لينا نعيشوا كيف بغينا فيك حنا دي جون اني اوفير نقدروا ما عارفين زعما لو بيان بور نو. هل يمكنك ان تدخن او ان تشرب الكحول امام والديك؟ بشرب الكحول قدامهم بس انه اكيد بدل ما اشرب 10 بشرب كاس واحد. وهني كمان في يدخنوا ويشربوا قدامي. نشرب نورمال معناها نورمال دون سونس مش نتيح معناها ان فير و دو مي سون فوت با مال. ينجم يورطني معناها نشرب بيني وبابا مع بعضنا. بس يعني انا بشرب ارجيله قدام والدي فبحكي نعم. انا اصلا ولا امام والدي لا وراء والدي. أكيد لا يعني قصدي ما عنديش مكان نروح داخل نعيش فيه. لا اكيد ممنوع. بالطبع لا. هذا من باب مستحيل. لا انا هذه من الطابوهات. انا الحمد لله لا نشرب لا نتكيف لا حتى شيء الدوله خاسره فيا بس. لا الحمد لله هذه الاشياء بعيده عنا. بطبيعتي ما نتكيفش مع جميع بحياه عمر وحكايه شرب الكحول قدام والديك ابدا لانه يعني ديما ثم حد ادنى نتاع معناها نتاع احترام ما ينجمش الواحد يفوته. بس انا برايي لا موضوع احترام الولدان مش بموضوع التدخين وشرب الكحول فانا ما عندهم مشكله. هل يفتخر والديك بمسارك؟ نعم او لا؟ بعتقد ايه بتمنى انه يكون ايه هيدا واحد من اهدافي بالحياه صراحه. وي صون فيها. كيف تخروا بينا والحمد لله هذه اهم حاجه يعني يكون والديك راضيين على داكشي اللي كدير وما كتمشيش لشي طريق اللي غيندموا على ديك التربيه. والله بسالتهم انا. تسال فيها لولا. اذا نعم بيكون نعم واذا لا بيكون لا يعني عادي. ما لا بيقدم ولا بيأخر. افتخروا برشا وهما كان انا انسانه سعيده ولا فرحانه ولا ناجحه وبفضل قبل كل شيء بابا وامي معناها. لا نعم لنا حين تفتخروا والديا بلا بيرسون كو جو سوي ماشي بالمسار اللي كندير. Pas fière juste pour les apparences mais plus de mon combat. Ils savent d'où je viens, comment j'ai galéré pour en être où je suis et c'était ça la plus grande des fiertés. هل يساند والديك اختياراتك؟ نعم. بيعطوا رأيهم يعني إجمالاً وبالنهاية بيتركوا حرية القرار لإلي بيعطوا رأيهم هن بيشاركوا برأيهم بس نعم. واحد النهار الأم ديالي كنت غندير واحد بروجي اللي فيه ديوري دو 3 موا وكان غادي يجيني بزاف الفلوس وقالت لي ممكن نبيع الذهب ديالي كامل ونعطيك فلوس وحتى ثقة في الاختيار ديالي. It depends which decisions. نعم دارنا ساندوني في الاختيارات الصحيحة والغلط. بس generally I would say no. هي من ناحية المساعدة نعم ولكن من ناحية الرضا لا. ما كيكونوش راضين تماما على الاختيارات ديالي سورتو انهم قد نقولوا اناس عاشوا في احياء شعبيه يعني الا سمع صالير ديال 3000 4000 درهم كيشوفها
امبيكابل بوغ ان نوم، يعني مزيان عليه انه يخدم واحد 3000 4000 درهم، غيبدا يدفع في دار يكريها ولا يشوف كيفاش يدير، غادي يبدا الحياه ديالو هكاك. ولكن انا بالنسبه لي هذيك ماشي هو التوجه ديالي. انا انسان عندي طموح ما بعد وما باغيش ندوز بالطريقه هذه. يعني المسانده كاينه ولكن الرضا ماشي حتى لديك الدرجه. 3/4 الخيارات حيكون برجع لهم، ودائما انه بسمع منهم يعني. لا فاجمالا اهلي بيساندوني. انا ولا مره شاركتهم. بابا ما كانش يساند الاختيارات نتاعي، كان ديما يقول لي جيب لي الباك هكا هو حاجتي جوست بالباك باي طريقه. Par exemple mon père كل ما نقول له حاجه il me regarde comme ça il me dit est-ce que tu es sûr. لا شغل كي نشوف فيه نعرف فريمون اسكو راني سيغ او با. هل تتكلم مع والديك حول قصص حبك؟ نعم او لا؟ كان لي ودي قلت وجهك. انا لا. وليده وليد لا. هذا السؤال غيدوز شوفوا الوالد. نو ça les regarde pas. لا اكيد هادي نو فيهاش كاع. نعم بس مع امي اكثر من بيي. اكيد يعني انا في ليبيا في رواقات اسراره. احنا فاميليتنا محلولين شويه، معناتها مالغري لي ماما متحاجبه، اما فاميلتنا تضحك. احنا اللي مش متحاجبين كونسيرفاتور واللي متحاجبين لي سون تري اوفير وحاسين. مع والدي صراحة لا، اللهم في إنسان معناها ما قبل الزواج وكل شيء في اللحظة هيك ينجم يحكي معه. لا اوف كورس اكيد لا، لان بعدها مش حنلقى مكان نعيش فيه. هما القصص ما كاينينش باش ندوي مع والديا فين صراحه. لا مسألة تقريبا الخصوصيات ديالك ممكن انك تقاسمها مع اصدقائك او ولكن مع والديك لا. جو بريفير باسكو يمد لي من افي عنده اكسبيريونس خير من حنايا بارابور. البنت في واحد السن، لانه هما علموها لي اصلا فاش كنت صغيره، لان البنت ملي كتوصل لواحد السن معين عادي على انها غادي يجيوها خطاب، غادي يجيوها دي دوموند دو مارياج، غادي تبغي شي حد، غادي تبغي تكمل معاه حياتها. يعني كيف ما سبق ذكرت، الا ما جيتش عند والديا قلتها لهم باش هما يفيدوني بنصيحتهم وبتجربتهم وبخبرتهم، لمن غادي نمشي غادي نقولها بالعكس. من الطبيعي ان يحرص الاخ على مراقبه علاقات اخته، غير موافق او موافق. مش من الطبيعي، ما ضروري غير موافق او موافق. هذه صحيح لازم، لكن كيفاش يراقبها بذكاء، انه يكونوا صحاب مع بعضهم، انه تحكي له كل شيء، انه ما تخبي عليه حتى شيء. اكيد موافق بيان سور. عقلية تاعنا ماكافيلي. موافق. لا موافق ضروري، نعرف فين مشات فين جات، حاجه ضروريه. حيت اذا كان من الطبيعي ان يحرص الاخ على مراقبه علاقات اخته، علاش ما تكونش الاخت اللي هي تحرص على مراقبه علاقات الاخ؟ يعني سوا اختي سوا خويا غنتعامل معاهم بنفس الطريقه. اختي الا كتعاشر شي وحدين ماشي تاع ليه غنقول لها شكون هو هذاك شكون هي هذيك، بان لي كيمشي مع واحد نقي غنقول لها راه مزيان. انا غير موافق. علاش؟ حيت غيدخل في الحريه ديالها. الا تجاوزت الحدود الخطوط الحمراء اللي متفقين عليها، ديك الساعه عنده الحق يتدخل. فاش قام نو جوتو لازم بالعكس العباد تعيش مع بعضها بكل، لازم نحترموا بعضنا ولازم نحترموا الاختيارات متاع بعضنا، وحتى حد ما هو مسؤول على حتى حد، كل انسان مسؤول على روحه. هون لا انا غير موافق. هلا طبعا في حد هيدا موضوع سؤال بيرجع لحالات معينه، لازم الاخ يكون عم بيراقب على علاقات اخته، نعم، بس ولكن هو من الاساس لما يكون حدا عنده اخت مربيه تربيه منيحه وتكون مسؤوله يعني وفهمانه، لا مش بحاجه لانه تكون حدا يعني. كل ما تنترك البنت على راحتها وتعمل اللي بدها اياه وترجع ساعه اللي بدها على البيت، بس انه مش يضل كل مره تظهر يروح معها او يضل واقف حدها. غير موافق. غير موافق. I completely disagree. I find that completely offensive. You know, it's I mean, I have a sister, right? And as a she, I think she has more influence on me than I have on her. وإذا كان هو أكبر ويعني ما راقب علاقات، فإنه بينصحها بيساعدها بهالشيء، بس مش بمعنى إنه بده يراقبها مراقبة يعني يعني حلو بس مش حلو بس مش كثير.
يعني في منهم اللي بيكون عندهم خي كتير اوفر بروتكتيف وبده يعرف كل شيء هيك. انا ما بحب هيك، انه the girl should be independent. هي بالنهايه بتنقي شو بدها تعمل، وهو يمكن اذا حدا انزعجها ساعتها بيقدر يتدخل، بس سينو لا. ما في حدا بيراقب حدا، في حدا بينصح حدا، بيربي حدا، بيعطي قيم لحدا. يلي بده يغلط بيغلط له في حوالي 1000 مراقب.